بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخوة الأخوات متتبعي القناة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن أبدأ في هذا الفيديو أريد الكلام حول موضوع يخص القناة. أنا ألاحظ دائما أن نسبة المشاهدة تختلف من فيديو إلى آخر، وفي بعض هذه الفيديوهات فيه عدد كبير من المشاهدات، لكن هذا العدد بالنسبة لعدد الاشتراكات واللايك يعتبر لا شيء، بدون تحدث عن التعليقات التي تعتبر غير كافية. أنا كل ما أتفقد عدد الاشتراكات واللايكات والتعليقات تعطيني قوة وأفرح وأتحمس للقيام بفيديوهات أخرى، زيادة على أن الفيديو ليس سهل لتسجيله وعمل مونتاج عليه، والأشخاص اللي يتابعوا القناة يلاحظوا المدة بين فيديو وآخر تكون فيه فترة زمنية كبيرة، معناه أحتاج دعم لكي أستطيع تسجيل فيديوهات أخرى. لا أطيل عليكم الكلام، أشكركم وأترككم مع الفيديو. كمبيوتر HP بافيون DV7. مشكل هذا الكمبيوتر يعمل ضجيج، هنا يدور، هنا مثل ما تسمعوا يعمل ضجيج. هنا يعمل عادي، هنا لو نسمع ضجيج بالمروحة، معناها ممكن يكون كاين مشكل، المروحة لا تدور جيدا. نفتحه ونشوفه مع بعض.
يعني باين ساح لا أدري يعني قهوة أو رائحة القهوة. آه. يعني ستر ربي بركة، يعني القهوة بقات فوق الغطاء هذا وداخل البلاستيك. هنا المشكل هذاك الضجيج يكون من المروحة هذه. شوفوا كيف نفتحو نديرو لها تنظيف. دوك نقوم بالتجريب بدون غطاء لكي نسمع الصوت جيدا والمكان الضجيج هذا من أين يأتي. من الناحية هذه الصوت متغير. نقوم بفتح النزع البطاقة الأم لأن المروحة من الأسفل.
يعني الغبار غير عادي. شوف المروحة الداخل، المروحة يعني فيها كمية غبار كبيرة. ها متسخة شي كبير. نقوم بتفريغ الغبار في السلة. يعني باستعمال فرشاة، نستعمل منظف هذا داخل المروحة في الفتحة، يعني باه توصل المادة للمحرك في الداخل. نستعملوا مادة أخرى أقوى، هذه فيها الزيت لتسهل عملية الدوران. بعدها نقوم بعملية تنظيف هذا بالفرشاة، يعني نقوم بتنظيفه بالفرشاة. في بعض الأحيان يكون مسدود، أكثر من هذا. عندما تكون مسدود يعني لازم عملية تنظيف تكون شوية أقوى من هيك. عملية تنظيف المروحة يجب أن تتبعها تغيير المعجون. يعني المعجون هنا تحجر لمدة طويلة، سي نورمال من الماء. نغير، نقوم بتغييره. هذا يعني ماهوش معجون، هذا سيليكون. مثل هنا يعني في السيليكون. هذا فيه كارت جرافيك، هنا انفيديا، هذا كارت شاشة أو بيس جرافيك.
السيليكون مازال في حالة جيدة. نضع القليل من المعجون. نعيد المبرد إلى مكانه. نقوم بتجريبها الآن ونسمع الصوت. الرامة مش لم نقم بتركيب الرامة. هنا مثل ما نلاحظوا مروحة تدور نظيفة، سرعة ملاحة، يعني ما تظهرش حتى الريشات يعني تاعها لا تظهر. الصوت لا يوجد. قم الآن يعني راهي تعمل بكل قوتها. بالطريقة هذه يستطيع يعني صاحب الكمبيوتر انه يعمل مرتاح، يعني والكمبيوتر يكون مرتاح. يعني يبقى لنا ان احنا نغلقوا الكمبيوتر فقط. نشكركم على المتابعة. لا تنسوا مثل ما قلت يعني الاشتراك والتعليقات يعني للتشجيع، وبرتاجوا هذه الفيديوهات هذه. نشكركم على المتابعة. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.